السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم خاوتي؟ اليوم راني مقلق ياسر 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 خاوتي. كاين واحد صاحبي ياك، اقسم بالله راني درك ساهر في السبيطار. انا رسالة للناس المناعة ورسالة لناس حاسي الفحل، ناس الصحراء. عيب يجي عندنا واحد، انا كان عندي ضيف وكاين واحد الناس شغل يحلفوا فاهم، يجي عند محسن بطوه ونديروه يا واحد السراق واحد الشميات. اقسم بالله العظيم، واسمحوا لي الكلمة، والله العظيم يا سراويلكم نحطها فوق راسكم، اقسم بالله تعرفوا محسن واش كان. خاوتي راه جاني واحد صاحبي، ما نطيقش نسمي البلاصة اللي راه فيها لانه كان يسمعوها خاوتي ويسمعوها البلاصة الناس كاع تجي. انا درك راني على السبيطار، شوفوا وين راني، ها راني على السبيطار. على الساعة شحال راه؟ 2 تاع الليل. خاوتي الانسان هذا تبط، دوك نطلعكم الفوطو وتشوفوه. هذا الانسان تبط وكسروه ولحقوه وكان ب moto وضربوه بالرشكلو. وكي قالوا له، قال لهم راني نعرف محسن، كنت مقيل عنده صاحبي وحبيبي، قالوا له نديروا فيك ونديروا فيه محسن. انتم ماكش رجاله، لا باقي نديروا محسن. دوك تلاقى انا على القهوة عيسى، اقسم بالله ثلاثة من الناس، اقسم بالله نقضي عليكم. رسالة الى الدولة، الى الحكومة، هذا الانسان اللي راه معايا ولد الدولة، يعني عسكري حبيبي وخويا، جاي عندي خاوتي متزوج، ما نعطيك نقول البلاصة خاطشي بالك ولادو يمرضوا ولا حاجة. دوك نطلعكم الفوطو بلا وجه. جماعة نسحقكم قدوة 10 تاع القايله، لانها كاينه الغبرة راها تباع، الغبرة راهم باقيين يهلكوكم ولادكم، كاين كلاب راهم يبيعوا في الغبرة هنا، الهيروين يا جماعة. رسالة للامن، وزارة الدفاع، لاي واحد حاسي الفحل راها في ازمة كبيرة. خاوتي رانا نايضين على 9 غدوه تاع 9 تاع القايله، الرحمة على امواتكم، كلنا ينوضوا. خلوكم يا جماعة من الدل، البلاد عيبها على رجالها. كاين واحد انسان قارو عنده قارة هنا في البرج، في la ville، نحوا له روضة يامس وحطوا له ال cutter. جماعة هذو راهم النشميات، راهم موسخين، راهم ما يديروا والو، فهمتني؟ انا الحق رايك والله يوني نعود فيها اللي هو لو كان يقول لي كاع انا ده راه صاحبي حبيبي خويا، انا الدمعة طاحت، انا على السبيطار. شوفوا شحال الساعة، نسحقكم قدوة 10 تاع القايله، نصفوا تعرف والدين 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 باباها. قدوة نخرج لكم من العيب يا واحد الكلاب، يا واحد الشميات اللي راكم تبيعوا في الغبرة. خاوتي نسحقكم كل ائمة اساتذة كاع اللي جو نتحي لكم، واللي ما جاش شماته وماكش راجل، والله ماك راجل. انا باقي الرجال يا جماعة. هذا خونا جا عندنا.